السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نشارك معكم بيتزات بحجم متوسط، يعني ما همش صغر بزاف وما همش كبار بزاف، والحجم نتوما اللي تتحكموا به. لكن هذه البيتزات يعني كل ما كانوا صغار راح يجي الشكل تاعهم اجمل، بعجينه خليط بين الفارينه والسميد. ما راحش نعجنوهم، راح نخبطوا العجين باليد فقط، نخلوه يتخمر، نشكلوهم ونطيبوهم مباشرة. يجوا خفاف يجوا بنان، لأنه العجين راح يكون فيه البنة تاع السميد. ونفس العجينة تقدروا ديروا بها ميني مطلع، تخمروه للمرة الأولى، تشكلوه وتزيدوا تخلوهم يتخمروا، وراح تطيبوهم في الطاجين وتتحصلوا على أروع مطلع. راح نقولوا بسم الله وعلى بركة الله وندخلوا مباشرة في المقادير. راح ناخذ ريسيبيون، راح نفرغ فيه كأس من الماء. الكأس تاعي فيه 220 مليلتر وزدت ضفت له 60 مليلتر. اللي ما يعرفش 60 مليلتر يقدر يدير 6 ملاعق كبيرة كذلك من الماء الدافئ، واللي عنده الكوب المعيارية يدير 280 مليلتر من الماء الدافئ. درت نص ملعقة كبيرة من السكر، ملعقة كبيرة من خميرة الخباز، درت ملعقة صغيرة من الزعتر، وتقدروا ديروا أي أعشاب عطرية متواجدة عندكم في المنزل كما تقدروا تستغنوا عليهم نهائيا. خلط خلطة خفيفة حتى تذوب لي كامل هذيك الخميرة. ضفت 2 أكواب من الفارينة ولا الطحين الأبيض، وزدت لهم كوب من السميد الناعم، وزدت لهم ملعقة صغيرة من الملح. بالنسبة للفارينة استخدمت متعددة الاستعمالات، بالنسبة للسميد الناعم استخدمت مولة. راح نخلط بالملعقة فقط حتى يتخلطوا لي كامل المكونات، وراح نضيف 3 ملاعق كبيرة من زيت الزيتون. يعني هنا درنا العجينة شوية طرية لأنه فيها السميد، والسميد هذاك راح يزيد يتشرب السوائل. هنا راح نحاول ندخل الكمية تاع الزيت بعد ما استغنيت عن الملعقة، وراح نكمل العجن باليد. راح نبقى نخبط فيها باليد فقط حوالي 2 إلى 3 دقائق. يعني هنا راح نكمل نفس العملية كما راكم تشوفوا، وبعدها راح نوري لكم كيفاش العجينة راح تتحول إلى عجينة مطاطية. هذا المنظر بعد ما خبط هذه العجينة حوالي 2 دقائق. لكن يعني في كل مرة كنت نستعين بالقليل من الماء، يعني ما كنتش ندير فيه داخل العجينة، كنت نشمخ يديا فقط باش ما تلصقليش العجينة. يعني هنا دهنوا الايادي فقط، ما تحاولوش تجيبوا كمية من الماء وتدخلوها في العجين، لانه العجينة يعني اصلا راهي طرية، ولو كان ضيفوا لها كمية زائدة من الماء راح تجيكم بزاف طرية وما تقدروش تحكموا فيها من بعد، خصوصا بالنسبة للمبتدئات. هاي لك العجينة اللي تحصلت علينا. واش ندير؟ راح نجيب ريسيبيون جديد، راح ندهنه بالقليل من زيت الزيتون كما تقدروا ديروا، يعني الزيت النباتيه. راح نجيب العجين تاعي ونخليه في هذا الريسيبيون يتخمر حتى يتضاعف الحجم مرتين. هنا حطيت العجينه تاعي، راح نجيب البابي فيلم ونغطيه ونخليه يتخمر جانبا. هنا يعني مدة التخمير كل وحدة ودرجة حرارة المطبخ تاعها. أنا بعد حوالي تقريبا 30-35 دقيقة لقيته بهذا الشكل. يعني هنا شوفوا العجينة لما درت لها هذاك الزعتر راح يمد لها صراحة واحد الطعم ما شاء الله. يعني خير من نديروا العجينة كما يقولوا بدون طعم، لما ديروا لها الأعشاب المنسمة أو الأعشاب العطرية راح تتحصلوا على عجينة يعني تكون منكهة بشكل أفضل. هنايا درت شوية زيت في يديا وراني نحاول نخرج الغازات للعجينة تاعي مباشرة. راح نجيب هنايا السميد الناعم يعني اللي درته في البداية كامل، راح نديرو كامل على سطح العمل ونبدا نشكل في هاد الحبات تاع البيتزا. انا المبتدئات يعني اذا يعني خديتو رايي، اذا درتو هاد البيتزا للمره الاولى ما تعجنوهاش بالسميد، يعني حاولوا ديروا الفارينه، راح تكون العمليه سهله، لانه هذوك الحبيبات تاع السميد راح يلصقوا لكم في البيتزا يعني في اماكن، واماكن ما يلصقوش راح تعاودوا تضطروا ديروا كميه زائده من السميد. ونخاف يعني اذا ما كنتوش تعرفوا العجين راح ديروا بزاف كميه كبيره وتغيروا كامل من قوام العجين. ولهذا استخدموا الفارينة بدلا من السميد، ولما يعني تجربوا هذه الوصفة وتنجحوا فيها تقدروا تديروها بالسميد. وكذلك حاولوا تستخدموا الزيت، يعني القليل من الزيت في تشكيل الخبزات. دوك نوري لكم الخبزة الأخيرة كامل درتها بالزيت باش تشوفوا الطريقة، والباقي أنا يعني راني نشكل فيها عادي. وهذه العجينه كيما راهي هكذا تقدروا يعني تخبزوها في المنديل وتطيبوها في الطاجين وراح تتحصلوا على اروع ميني مطلوع. المبتدئات تقدروا ديروا هذه الطريقه. يعني انا درت شويه زيت في يديا وفي سطح العمل، وشوفوا طريقه التشكيل كيفاش جات سهله.
هنا عوض ما ديروا هذاك السميد راح ديروا الفارينه وتكملوا عادي. والعجينه بنفس المقادير تقدر ما تجيكمش طريه كيما جاتني انايا، يعني تجيكم شويه متماسكه، لانه يعني نوعيه الطحين في كل مره كيفاش تكون، مرات تكون تتشرب السوائل ومرات ما تتشربش السوائل. انا هاد الفارينه ما تشربتليش بزاف السائل ولهذا جاتني طريه شويه. انا واش درت؟ خديت صينيه بطنتها بورق الزبده وزدت درت لها كميه اضافيه من السميد، وهذيك الخبزه الاخيره كامل شوفوا كيفاش شكلتها، يعني درتها على شكل بيضاوي. يعني نتوما تحبوا ديروهم على شكل دائره كيما تحبوا ديروهم بالشكل البيضاوي. اذا درتوهم على هذا الشكل يعني حاولوا تكسلوا العجينه تاعكم شويه، يعني رغم انها شويه طريه لكنها استيكي وراح تتكسل لكم في كل الاتجاهات. هنا طريقة الخبز سهلة، راح تخبزوا باليد فقط، يعني راح تخبزوا هذاك الوسط وبعدها راح تحاولوا ديروا أطراف لهاد البيتزا هكذا باش تجيكم منفخة من الأطراف، وفي الوسط وراح نديروا الحشو ولا صلصة الطماطم راح تكون هابطة شوية. يعني طريقة سهلة كما راكم تشوفوا تماما. راح نزيدوا نديروا خبزة واحدة أخرى هاي ليك، يعني فقط راح نضغطوا على الأطراف هكذا باش تعطينا شكل جميل لهاد البيتزا. نشوفوا يعني بديت الخبز من الوسط والاطراف يعني نخليهم ما نخبزهمش في الاخر كامل، يعني راح بالاصابع ندور عليهم كامل هكذا البيتزا تاعنا راح يجي الشكل تاعها ما شاء الله. وكذلك اذا كانت مثلا صلصه الطماطم تاعكم يعني جاريه يعني ماهيش ثقيله بزاف راح تبقى لكم يعني محصوره في الوسط. انا كملت الحبات تاعي كامل بنفس الطريقه. هذه البيتزات يعني جاوني متوسطي الحجم، تحبوا ديروهم حجم صغير ربما راح تقسموا العجينه تاعكم الى 8 وحدات. راني دايره في القناه بيتزا كبيره وخبيناها في المجمد كتحضيرات لشهر رمضان وطيبتها في المري فقط، ودايرين دي ميني بيتزا وطيبناهم في الفرن. راح نخلي لكم رابط الوصفتين في صندوق الوصف اذا حبيتوا تشوفوهم. بعد ما تقبت الوسط تاع البيتزات كامل بواسطه شوكه جبت صلصه الطماطم، يعني انا صلصه الطماطم تاعي كانت ناشفه بزياده درت بها فطائر، يعني الوصفه اللي نزلتها لكم البارح اللي ما شافوهاش راح نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. يعني انا كانت عندي هاد الصلصه تاع الطماطم ما حبيتش نضيعها قلت ندير بها هاد البيتزات. نتوما طيبوا صلصه تاع طماطم تكون عاديه يعني تكون سائله، ما راح ديروها في هاد البيتزات يعني ما راحش تخرج لكم كيما راكم تشوفوا البيتزات تاعي يعني راهم جايين بلاطين في الوسط وعندهم اطراف، ولهذا ما راحش تخرج لكم الصلصه. يعني اي صلصه تاع طماطم والفين ديروها في ديوركم ديروها في هذا الوصفه. كيما تقدروا ديروا صلصه الطماطم السريعه اللي توجدوها في 5 دقائق وراح تكون بدون طهي. اللي ما شافهاش كذلك راح نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. هنا درت لهم شويه فرماج، كانت عندي شويه طماطم كرزيه يعني زينت بها كذلك هاد البيتزات، درت لها شويه زيتون شرائح. نتوما استخدموا المتوفر عندكم في المنزل. يعني بالنسبه للحشو انواع الفرماج اختياريين، كل واحد يدير واش يحب ولا واش عنده في المنزل. أنا في الأخير كامل درت لهم رشة من الزعتر يعني راح تزيد لهم في الطعم. كذلك تقدروا ديروا رشة كذلك من زيت الزيتون. راح تخلوا هاد البيتزا تتخمروا حوالي ربع ساعة إلى 20 دقيقة. دخلوهم إلى فرن يكون مسخن مسبقا على أعلى درجة. بعد ما يطيب لكم من الأسفل راح تحمروهم من الجهة العلوية. بالنسبة لهذا المزيج اللي دهنت به هاد البيتزات خديت ملعقة صغيرة من معجون تاع الفلفل، درت لها شوية زيترة ودرت لها القليل من زيت الزيتون. هاوليك المعجون تاع الفلفل كنت شاركت الوصفه معكم لكن يعني درتها في فصل الصيف وما تقدروش تطبقوها دركا، لكن راح نخليكم الرابط في صندوق الوصف. يعني تحب تدي فكره على هذا المعجون يعني راح تستخدموه في الطياب راح يمد لكم واحد الطعم للماكله تاعكم ما شاء الله. اللي ما عندوش يعني يقدر يدير شويه زيت شويه فلفل عكري ولا شويه زيت وشويه هريسه ويزيد لهم شويه زعتره. اللي ما يحبش يدير كامل يعني زيت الزيتون راح يكون كافي. وفي الاخير كامل هاملك البيتزات تاعي بعد ما طابوا لي، بعد ما زينت لهم الوجه تاعهم بهذاك الخليط اللي وريته لكم سابقا، يعني تحصلنا على بيتزات ما شاء الله. يعني هنا البيتزات تاعنا جاو بزاف خفاف لانه العجين كان طري. هنايا فقط حاولوا لما تدخلوهم للفرن ديروهم على اعلى درجه لانه البيتزا يعني كامل اللي نطيبوها لازم النار تكون قويه هكذا باش نتحصلوا على بيتزا يعني تكون خفيفه. هنا شوفوا البيتزا تاعنا يعني جات ما شاء الله جات طريه. يعني في البدايه لما تخرجوها من الفرن راح تكون يابسه نوعا ما، ولما يعني تخلوها في الصينيه غطوها بفوطه تاع مطبخ خلوها تتندى شويه وراح تولي طريه ما شاء الله. يعني شوفوا كيفاش جاتنا خفيفه من الداخل. هذه نهايه الوصفه، واذا عجبتكم ما تنسونيش من اللايك ومشاركه الوصفه والقناه مع الاصدقاء. وفي الاخير ما عليا الا نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.